ازيكم يا أصدقائي؟ النهاردة عشت يوم لذيذ قوي في أجواء شبابية كلها بهجة وفرحة، لأن كان فيه ماتش مهم جدا بين جامعة أوهايو وجامعة ميشيغان لكرة القدم الأمريكية. ودي طبعا مختلفة عن كرة القدم بتاعتنا، كالعادة أمريكا يعني مختلفة في كل شيء. وأنا بقى لبست التيشيرت بتاع فريق جامعة أوهايو وهو بيكون لونه أحمر في رمادي، وحطيت الروج كمان أحمر علشان الصورة تكمل. وهاخدكم معايا جولة في شوارع أوهايو لحظة الماتش. وطبعا ياسر خلع، كان عنده مشاوير وقلت له سيبني أشارك ذبذبات الفرح وأجواء البهجة يعني شوية، لأني ما صدقت ألاقي تجمعات وبشر علشان الولاية دي، ولاية أوهايو من الولايات الهادية جدا جدا. واحنا هنا اصلا جنب جامعة اوهايو، كل دول الناس اللي انتوا شايفينهم دول طلبة في الجامعة، وتقريبا كده سهرانين ومطبقين من امبارح علشان الماتش ده مهم جدا، وكان الساعة 12 الظهر وهم هنا من الساعة 10 الصبح، لان الماتش ده بالنسبة ليهم زي كده عندنا الاهلي والزمالك، يعني يعتبر من اقوى واشهر المواجهات في كرة القدم الجامعية، وكل سنة بيتعمل في اول سبت بعد عيد الشكر. عيد الشكر كان أول امبارح يوم الخميس، والنهاردة السبت، فده الموعد الثابت للمباراة دي. المباراة دي ليها قيمة كبيرة في الثقافة الرياضية الأمريكية، هي مش بس تنافس رياضي، لا دي مواجهة تاريخية بتجمع أكبر فريقين في دوري البيج تين. وعلى فكرة الاستاد هنا على بعد خطوات، واسمه استاد حدوة الحصان لأنه فعلا على شكل الحدوة. وطبعا التذاكر بيكون محجوزة قبلها بفترة، والماتش بيبدأ 12 الظهر بيخلص 4 العصر. وفي فترة الاستراحة بيعملوا كده عروض استعراضية حلوة قوي في الاستاد، هبقى احط لكم لينك فيديو الحفلة للي حابب يتفرج. لكن في ناس كتيرة بتحب تتفرج على الماتش في البارات والكافيهات، وبيكون عندهم شاشات عرض كبيرة. زي ما انتم شايفين كده، ده بار اهو عليه زحمة توابير، انا بحاول اعيشكم الاجواء شوية. فدول واقفين يا حرام مستنيين الدور ويخشوا جوه يتفرجوا بقى ويشربوا وياكلوا، طلبة بقى صغيرين وعايزين يفرحوا. وده مطعم بيتزا، فالناس واقفة توابير ورا بعض. كان في زحمة اكتر من كده كمان، انا مصوراها برضو كنت طلعت بيها لايف. هنا بقى في الساحة اللي جاية دي في شاشة عرض كبيرة على الشمال هتيجي دلوقتي. هنا المكان ده مليان ناس اهي واقفة في الطابور بيدخلوا بيستنوا الدور، كله واقف مستني. في شاشة جوه كبيرة اهي بتعرض الماتش. جو برد على فكرة، بس الشمس طالعة، بس ما تفتكروش انها شمس دافية، ده الدنيا ساقعة جدا جدا، حتى الناس عمالة تتحرك عشان تدفي نفسها. عدد كبير جدا، حتى هناك على الناحية التانية من الشارع بص برضو واقفين توابير عايزين يحضروا ويتفرجوا. ده تقريبا بار او مطعم او مش عارفة ده ايه، توابير ورا بعض، والدنيا البلد كلها لابسة احمر ولا كأنه عيد الحب. لون جميل بصراحة. انا هدخل جوه اشوف الماتش، انا مش بفهم في الكرة الامريكية بس ايه، انا هشارك وخلاص، اهي فرصة الواحد ياخد ذبذبات فرح. هنا في شخص بيشوف الهوية بتاعتنا، لان لازم نكون من ولاية اوهايو، علشان طبعا ما يبقاش في خناق، يعني مثلا لو ولاية ميشيغان حد دخل يحضر ممكن بقى يضربوا بعض ولا حاجة، فهو بيتأكد الاول ان احنا من نفس الولاية عشان يتجنبوا المشاكل. That's a tough matchup, man. I'll tell you what. Jeremiah Smith is so strong. I know he's a young guy, he's 6'3", 215 pounds, but if you're one-on-one with him down the field, I don't know how else to defend him because he's so انا واقفة في الطابور اهو ودوري قرب، for Ohio State. With a chance to كله بقى يطلع الهوية. هي زي البطاقة الشخصية عندنا اهي مكتوب عليها اوهايو، شبه البطاقة بتاعتنا اللي في مصر، بس دي التفاصيل اللي فيها مختلفة.
وعلشان أدخلكم في الأجواء مع الناس دي وتعيشوا نفس الحالة، أحب أقول لكم إن المباراة دي مش مجرد رياضة، ده حدث بيجمع بين التاريخ والسياسة والعاطفة، واللي بيحضر الماتش أو بيشوفه بيحس إن هو جزء من لحظة تاريخية فريدة. على فكرة نوع الكرة اللي بيلعبوا بيها الماتشات دي مش زي عندنا كده مدورة، لأ، هي شكلها بيضاوي، والتصميم بتاعها مناسب إن هم يمسكوها بإيديهم ويرموها لمسافات طويلة، والفريق بتاعهم كل فريق عدده 11 لاعب. هقرب لكم الشاشة. شايفين بقى اللي لابسين ايه اللعيبة، ولابسين خوذة وحاجات كده في راسهم. And it's an easy touchdown for Ohio State. 9 plays covering 75 yards. Buckeyes score in a minute and 45 seconds. And you see that's what I'm talking about the space. That's where their advantage is, whether it's Carnell Tate, Emeka Egbuka, Jeremiah Smith. This is a depleted secondary, and you've got to get the ball away from that defensive line. They've done that for the bulk of the game, but you've got to finish the series out there on the perimeter as well. And they're finally able to do that here inside the minute. Chip Kelly would probably say to you, Parker, soften in the moment. Well, I know Chip enough to know he would have some answers for me. There's no doubt. 10 up, 30 seconds to go. And that is Jordan Marshall back there returning kicks. He's likely to catch this about the 10-yard line, or maybe shorter, because the wind is blowing right to left on your screen. We've seen a couple of punts going this direction that have been held up by that wind. A chance for a good return here if you're Michigan. Jane Fielding kicking it away. This one's short, picked up, 25-yard line. And Michigan. Joe Taylor with the tackle on special teams. And tomorrow on Fox, 2 of the NFC's best go head-to-head as Kyler Murray and the Cardinals take on Justin Jefferson and the Vikings. The Bucs battle the Panthers for other regional action. Check local listings for the game in your area only on Fox. First down and 10 at the 28. Michigan staying on the ground with Mullins. They're trying to run this half out. Jerome Moore. His team became bowl eligible last week with their win against Northwestern. They played in the مش بس المكان ده اللي بيعرض الماتش، في أماكن كتير في كل زاوية وفي كل شارع تلاقي مكان كده مليان شباب وتجمعات وهيصة وزنبليطة. تقريبا ده مطعم أو مش عارفة ده إيه، أو بار، وكله شباب إيه بيهيصوا بيحتفلوا. ناس رايقة والله، عاملين جو في كل حتة وحاجة آخر بهجة. أنا بحب أشارك الاحتفالات اللي زي دي. وادي الشرطة هي واقفة، عندهم شرطة واقفة على الأحصنة، الشرطة الأمريكية بتبقى واقفة مأمنة المكان، قريبة بقى من البارات والحانات والحاجات اللي فيها شباب دي، بحيث لو في أي حد ولا في مشكلة ولا حاجة يلحقوها.